مرحبا، بدي حدا يحجز لي ticket طيارة please. اكيد تكرم. عندي صبايا. اهلا وسهلا ست نور، شرفتينا منورة. شكرا. تفضلي، كيف في يساعدك؟ كان بدي حدا يحجز لي ticket طيارة. على راسي، على اي خطوط؟ مش مهم، الأسرع. تكرم عينك، بس عفوا على اي بلد؟ مين؟ Room service. بس أنا ما طلبت أكل. جمال بزيته وزيتاته، ما بس أنت بتدقي على أبواب العالم نصاص الليالي. اشتقت لك. هلا انت قلي كيف جيت لهون؟ بركي حدا شافك او حس عليك. انا كنت اخذ بال suite اللي جنبك وطلبت عشاء، وعرفت بالصدفة انه انت جارتي، قلت ما بصير لازم نتعشى سوا. يعني بعدك فايق للخبز والملح يلي بيناتنا؟ لك انا اذا نسيت الخبز مستحيل انسى الملح والمقلوبه. شيلك من المزح هلا، قلي عن جد كيف عرفت انه انا هون وما تقلي صدفة كمان؟ هلا انت شو بدك بهالحكي؟ مو بدك تشوفيني؟ تشوفك وبس. يا ريت بتعرف قد ايه كنت بحاجة لإلك. وهي انا قدامك، شباكي لباكي جبل شيخ الجبل بين ايديكي. شو صاير معي؟ تصدق اذا بقول لك انه انا نفسي مني مستوعبة بعد شو صار معي؟ خير. إذا القصة إلها علاقة بختيار البسطون قليلي، وربي بكرة بكون ناشر نعوته بكل الجرايد. خلص هلا الموضوع ما بقى يهم نحكي فيه، مصيبة وقعت واللي صار صار، ما بقى إلي غير حل واحد. فهميني شو صاير؟ شو عمل معك؟ الغلطة غلطة من الأول، ما فيك تلوم حدا. ايه وهيك الحل؟ هيك انت شايفة؟ رح اطلع على دبي، الفرص هونيك احسن. على قليلة ايده هونيك مش واصلة وما بيقدر يمون على حدا. على شو هالحكي هذا كلياته؟ مشان شو؟ هاتيهم لهالشنط هن ذاتهم وتعي معي. لوين؟ على الهيبة؟ ايه؟ No way. No way. حاجة no way. فهمي علي، انت عندي ما حدا اللي الله خلقه بيقدر يقلك يا محلى الكحل بعينك، ولا حدا اللي خلقه الله بيقدر يقرب صوبك. تعملي اللي انت بدك اياه واللي بخاطرك. شو قلتي؟ بصفتي شو؟ حبيبتي ومرتي وام اولادي اذا بدك. ايه؟ مرتك؟ ايه، انت بس قولي ايه وما بيطلع عليك الضوء الا وانت على ذمتي. وامك واهلك وعشيرتك كيف رح يقبلوني بيناتهم ومعهم؟ هوك عم اقول لك مرتي، مرت جبل شيخ الجبل، كبير الهيبة، شبك؟ يا ريت، بس القصة كتير كبيرة. أنا بالهيبة؟ شو بدي أشتغل هونيك؟ كيف بدي أعيش هونيك؟ مع مين بدي أحكي؟ لا لا، القصة صدقني القصة صعبة. هلا ما عاد بدك؟ واضح ضابة ومجهزة وناوية. ما بدك. هلا ما عاد بدك؟ مش كل شي بدنا اياه بنقدر نحصل عليه، هيك علمتني الدنيا. هيك رح تضلك ساكت؟ جبل please فهمني، أنا في وراي مشاكل، مشاكل وهموم ما بقبل حملك إياهم. ما رح يجيك مني إلا وجعة الراس. أنا بحبك، لأني بحبك ما رح أذيك. هي ما حجة هي. على كل حال ما عاد في داعي للحكي هلا، خلص. أنا لو قادرة أحميك وأحمي حالي أكيد ما كنت سافرت. أنت مالك مسافرة، أنت هربانة، هربانة من البلد وهربانة من شغلك وهربانة من ثروات. طلعي فيني، أنت هربانة مني أنا كمان. لا لا، أنت هيك عم تظلمني. أنا فكرت بالحكي اللي حكيناه آخر مرة ولقيت إنه معك حق. فعلا أنا وياك ما فينا نعمل شيء. جبل أنت بتعرف قديش أنا بحبك، بس أنا خايفة، خايفة عليك وخايفة على حالي، وإذا بدك خايفة على الحب اللي بيناتنا من هالظروف السيئة يلي عايشينها. مش هيك بدي أسافر، بدي أسافر وبدي آخذ معي هذا الحب وحطه بقلبي وأحميه. هيدا الشيء الوحيد اللي بعده عايش فيه. بدي انام واوعى وانا عم بفكر فيك وانا عم بحبك. إذا عن جد بتحبيني انتبهي على حالك. أنت هلا عندك فرصة جديدة وسط دنيا جديدة وناس جداد، بس اوعك تسمحي للي الله خلقه انه يجرب يأذيكي. حطي كل شيء ورا ظهرك وارميه على الله. ها؟ بعدك بتحبني؟ الأيام رح تثبت لك. طيب قديش؟ تحرم علي النسوان كلها من بعدك. بكفي هيك؟ مش رح اشتاق لك.